اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتكفينا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات في الحياة بعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات وقاصي الحاجات وكفى المهمات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. جزا الله عنا صل على سيدنا مولانا صلى الله عليه وسلم وهو أهله. جزا الله عنا صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وهو أهله. جزا الله عنا صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وهو أهله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعليك السلام يا حبيبي يا حبيب الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك يا استغيث. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله.